السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ j'espère que راكم غاية. اليوم راني في سان بلاص، غادي نوري لكم واحد حاجة je l'ai remarquée هنايا، ومع السنوات راني je découvre des choses vraiment incroyables. يعني كاين غير في اسبانيا هاد الصوالح، نلقاهم غير في اسبانيا. شوفوا، راني في خطوة، شوفوا شكاين الهلال و et bien sûr la croix كيما يقول كل صليب، وهذا الصليب وهذا الاخر يبين، يعني ما كاش différence راكم تشوفوا، parce que هذا ال barrio كان بكري فيه بزاف المسلمين وكان خلاوها و pour des souvenirs. شوفوا نتمشى فيها، راكم تشوفوا، voilà voilà كتشوفوا، voilà voilà. بغيت نقول لكم voilà تاعنا وتاعهم، تاع المسيح وتاع الاسلام، يعني juntos ensemble. voilà voilà. هما شوفوا هما مستعرفين بالتاريخ تاع الاسلام، ويقول لك بان الثقافة الاسلامية جابت لهم beaucoup de côtés positifs. هما مستعرفين بالثقافة تاع الاسلام، تاع الثقافة المسلمة، ومستعرفين بال كيفاش يقولوا بالازدهار تاعهم، بزاف صوالح و ce qu'ils ont rapporté عندهم. يعني جابوا المسلمين معاهم، جابوا العلم وجابوا بزاف صوالح، الهندسة، وتشوفوا الهندسة المعمارية والهندسة كيفاش يقولوا تاع les mosquées وتاع كل شيء هي مسلمة، فهمتوني؟ donc هما مستعرفين. يعني انا نتمشى هذه يعني la calle principale هنا في سان بلاس، عندهم تاريخ كبير من المسلمين بصح، ولكن خاوتي يخافوا من المسلمين، ils font n'importe quoi باش ما يكونش هما زعما الحاكمين. voilà ها هما كتشوفوا الهلال والاخر. راني نتمشى وراني نوري لكم، voilà باش نقول لكم هما مستعرفين. même des fois كي يديروا des manifestations، قلت لكم des défilés، يعني يديروا دائما يجيبوا العرب، وعندهم bonne idée sur الثقافة تاعنا. عندهم هما vraiment بزاف يعرفوا كم اكثر من فرنسا، اكثر من الالمان، اكثر من الطاليان، عندهم هذاك يعرفوا كل شيء على المسلمين، فهمتوني؟ ها شوفوا راني نتمشى وراني نتمشى على هكا، وهذه ça fait longtemps داروها، ça fait je sais pas combien d'années، وخلينها زعما ما قلعوهاش، الهلال خلاوه، والله ما قلعوا الهلال. ان شاء الله هاد la vidéo تكون فادتكم، بصح لازم تعرفوا بان هما ils sont très méfiants، على بالكم يخافوا من المسلمين. voilà باش ما تحسبوش زعما bras ouverts، يعني هذه ما كاش منها. عندهم دائما بصح يبغونا ماشي بصح كاين les limites، يعني حنا هما مول، فهمتوني؟ voilà مول البلاد، voilà بصح مستعرفين بال même كيما يقولوا la comida تاعهم وكاع الصوالح اللي هادو راهم كيما يقولوا عارفين بان راها جاية من الثقافة تاع المسلمين. بزاف صوالح غادي نتكلم، donc غادي ندخل وان شاء الله تعجبكم. هذه هي اللي قلت لكم salon de coiffure 5 اورو، من بعد نفهمكم à la prochaine fois. هذه غير بعد معلومات، وغادي نوري ندير لكم ان شاء الله des vidéos à la prochaine fois. ما تنساوش les j'aime.